transit ou l'implantation de l'œuf fécondé بالtrompe de Fallope, le développement embryon هي بالutérus والexpulsion هي الutérus في الفرج. طيب لنكفي السيكل منستريال. طبعا يعني هلا الديفلوبمون لها امبريون بقلب الرحم بقلب اليوتيروس اكسترا هو بيصير من خلال شيء اسمه سيكل منستريال. يمكن بتبلش من خلال البونت للاوفيول للديفلوبمون لليوتيروس اكسترا. هلا ما حنفوت بالفيزيولوجي تبعهم، مش شغلتنا، مش شغله الكور ونفوت نحكي بالفيزيولوجي، بس عم نحكي نحن هون اناتومي. بس نعطي كم ديفينيسيون او باختصار شديد كيف بتصير القصص. في عندنا الهيبوثالاموس تفرز نورو هرمون بنسميه جنراش. هذا الهيبوثالاموس بيعمل الفارياجير مع شو؟ مع الهيبوفيز. تحديدا وين؟ تحديدا على الانتي هيبوفيز. الهيبوفيز هي مقسمة من قسمين، انتي هيبوفيز يعني البارتي انتيريور للهيبوفيز، والبوست هيبوفيز البارتي بوستيريور للهيبوفيز. فاذا جنراش بتتفاعل او تفرز جنراش من الهيبوثالاموس بتروح على الانتي هيبوفيز. الانتي هيبوفيز سويت على ستيميلاسيون من الهيبوثالاموس بتفرز لنا شو؟ هرمون، عدة هرمونات، بس تحديدا مثلا فرز الجنر اش، بس بتفرز الانتي هيبوفيز اف اس اش. هودي الهرمونات اللي هن اف اس اش ولا الاش هن بيتحكموا بشو؟ حدا عم يسأل سؤال؟ لا كنت مشارك انه جان ارقاش بس بينفرز بيصير عنده بيعمل ستيميلاسيون على الابيفيز بينفرز الاف اس اش ولا الاش. الاف اس اش ولا الاش هن بيتحكموا بالسيكل اوفرين. هودي مش حنفوت بتفاصيلهم، دغري حنروح على هيدي الصورة. فإذا في عنا الهيبوثالاموس تفرز لنا جينر اش، جينر اش هيدي الانتي هيبوفيز، هيدي البوست هيبوفيز، انتيريور بوستيريور. انتي هيبوفيز او انتي هيبوفيز هي هيبوفيز انتيريور، بوست هيبوفيز هيبوفيز بوستيريور. فإذا بيتفاعلوا مع الانتي هيبوفيز، الانتي هيبوفيز تفرز لنا الاف اس اش ولا الاش. إذا بنطلع على السيكل للإف إس إتش ولا الإتش، بالأول بيكون سيكريسيون بازيك نورمال، تقريبا بالجور 14 بتزيد هالسيكريسيون، بصير في عنا بيك بالإف إس إتش ولا الإتش، الإتش بتعلى والإف إس إتش كمان بتعلى. بعد منا هودي اثنين هرمون إف إس إتش ولا الإتش بيرجعوا بيوتوا على النيفو بازيك. بنفس الوقت شو عم بيكون عم بيصير بالسيكل أوفرين؟ بأول 14 يوم بيكون في عنا ديفلوبمون لفوليكول من بريمورديال لبريمير لسكوندير لترسيير. بالجور 14 يعني بس يصير في عنا البيك ال اتش و اف اس اتش، بصير في عنا فوليكول دودوغراف يلي هي الفوليكول ماتور، هلا بنحكي عنهم بعد شوي. وبنفس الوقت بصير في عنا شيء اسمه بونت اوفولير، يعني بتنزل الاوفوسيت تطلع من الاوفير بتروح لوين؟ على الترون يوتيري. ايمتى؟ بس تصير في عنا بيك للاف اس اتش ولا الاش. فاذا باول بيريود اللي هي الفاز فوليكولير بس يكونوا سكريسيون بازيك اف اس اتش الاش، بيكونوا هودي الفوليكول عم بيعملوا ديفلوبمون، عم بيكبروا. بس يصير في عنا بيك اف اس اتش الاش، هيدي الاوفوسيت بتطلع من الفوليكول بتروح لوين؟ على الترون لحتى تجرب نعملها فيكونداسيون من خلال السبرماتوزويد. هلا الباقي باقي يلي بيبقى من الفوليكول بيتحول لشيء اسمه كور. طيب بنفس الوقت إذا بنطلع على السيكل للهرمون يلي بينفرزوا من خلال الأوفير، شو بصير؟ بالأول بيكون في عنا بيك للأستروجين عم بيزيد زيد أستروجين عنده 2 تقريبا للتريزيام جور، للتريزيام جور تقريبا بيكون صار بالبيك للأستروجين. بهالوقت بتكون هيدي الفوليكول عم نعمل لها ماتوراسيون، تطلع بتعمل بونت للأوفيول، وبنفس الوقت بلش يطلع شو؟ البروجستيرون. فإذا وجود الكورجون هو بيعلي البروجستيرون وبنفس الوقت الأستروجين. وبآخر السيكل يعني بعد تقريبا 28 يوم بصير في عنا شوت للبروجستيرون وللأستروجين والسيكل بيرجع ببلش. هلا هيدا الشيء كيف يتأثر اليوتيروس فيه؟ بأول السيكل بيكون اليوتيروس الممبران اليوترين فين رقيقة، بس يزيد البروجستيرون من بعد ال 14 يوم ببلش هالرحم، بطانة الرحم تسمك، بتبلش تزيد لأنه عم بتحضر حالها لشو؟ للنيداسيون، إنه تستقبل
امبريون او فيتوس. في حال ما صار في عنا فيكونداسيون بصير في عنا شوت لهودي الهرمون، وبالتالي بصير في عنا ديجنراسيون لهالممبران يوتيري. بيرجع السيكل، بيكون نهاية السيكل، بيرجع السيكل ببلش من أول وجديد. فإذا هذا هو السيكل للأوفير أو السيكل أوفريان. ماشي الحل هلا؟ وي. طيب لنكفي. فإذا لنفصل هلا الأورجان وحدة وحدة. الأوفير شو حكينا الرول لإلهم؟ الرول برينسيبال لإلهم هي البرودكسيون دوفوسيت، شو دي جامد. يعني سكريسيون للجامات، يعني البرودكسيون للجامات فيميل يلي هن الأوفوسيت أو بنسميهم شو؟ أوفيول. بس الزيادة عن هذا الرول برينسيبال في عندها رول تاني اللي هو سكريسيون دورمون حكينا عنه قبل شوي اللي هن الأستروجين والبروجستيرون. طيب الأوفير إذا عملنا كوب للأوفير شو بنلاقي؟ بنلاقي في عندنا دو زون. واضحة الصورة عندكم؟ في عندنا دو زون. عندنا زون على البريفيري شو سميناها المرة الماضية؟ كورتكس. كورتيكال أو كورتكس. فإذا كل شيء على البريفيري بيكون شو اسمه؟ كورتكس أو زون كورتيكال. فإذا زون كورتيكال هي على الطرف، وفي عندنا بالنص الزون شو؟ ميدولار. إذا بتلاحظوا هيدي كوب لونجيتودينال للأوفير. إذا بتلاحظوا بالزون ميدولار في عنا فيسو سانجين هني بالأحمر، وفي عنا مثل تيسو، ما في عنا سيلول بالنص. بينما بالزون كورتيكال في عنا السيلول اللي هن شو؟ الأوفوسيت. هلا كمان إذا بتلاحظوا على الزون كورتيكال في عنا ديفيرون تيب دوفوسيت. في عنا أوفوسيت كبار، أوفوسيت أصغر، أوفوسيت كتير صغار. أوكي؟ هلا بنحكي عنهم بعد شوي. بس تصير الأوفوسيت ماتور أو الفوليكول ماتور بنسميها فوليكول دو جراف، وهي اللي بتطلع الأوفوسيت لبرا، يعني بتفقع الباروا تبع الأوفير والأوفوسيت بتطلع على برا لون بتروح على البافيون. هلا ديفيرونت هيدا اللي كنا بنحكي عنها. فاذا بس تصير ماتور بتفقع بيتحول لكورجون، والاوفوسيت بتروح لوين؟ على البافيون. فاذا كل هودي البارتي هي الماتوراسيون للفوليكول بتصير بالبريمير فاز دو سيكل، يعني قبل ال14 جور، ومن بعد ال14 جور بصير في عندنا دوزيام فاز للسيكل اللي هي فورماسيون للكورجون وسكريسيون للبروجستيرون اكسترا. واضح لهلا؟ دكتور بس واحدة بتصير ماتشور ما هيك؟ بالضبط، وحدة بتصير ماتور، بس مش معناته انه بس نحن وحدة بتبلش. في أكتر من وحدة يبلشوا يجربوا يصيروا ماتور، بس بالنهاية بتوصل وحدة للماتوراسيون. اوكي. في شي مشاكل أو أسئلة لهلا؟ ولا مكفي؟ لا. يلا. طيب الفوليكول شو رح نلاقي نحن بقلب الأوفير؟ قلت لكم قبل شوي إنه في عنا أصلا الصورة مبينين، في عنا مثل فوليكول صغار، فوليكول أكبر، فوليكول أكبر، وفوليكول كتير كبار. يعني بريمورديال وبريمير سكوندار. بالضبط. الفوليكول الصغار هن بنسميهم فوليكول بريمورديال. بيرجع في عنا فوليكول بريمير، بعدين في عنا فوليكول سكوندير، تيرسيير، وفوليكول مور أو بنسميها فوليكول دو جراف. فإذا في عنا 5 تيب من الفوليكول. اتفقنا؟ كيف بدنا نميزهم؟ لنبلش بالفوليكول بريمورديال. فوليكول بريمورديال يعني كل واحدة من هودي هي عبارة عن فوليكول، الآن هو نويو. واضحة الصورة؟ إيه. فإذا فوليكول يعني مثلا هيدي هي عبارة عن فوليكول بريمورديال، هيدي واحدة تانية، هيدي واحدة تالتة، رابعة، خامسة إكسترا. فإذا كل واحدة من هودي هي عبارة عن فوليكول بريمورديال. بالفوليكول بريمورديال شو منلاقي؟ منلاقي السلول يلي هي الجامات، يعني يلي هي الأوفوسيت 1 بلوكي 1 بروفاز 1، هيدا النويو لها، ومحاوطة بكلكو سلول أبلاتي. ليش هودي السلول أبلاتي؟ لأنه الفوليكول
بيكون بعد عندها بس عدد قليل من السلول محاوطينها، والسلول بس تكون يعني مرتاحة على وضعها بس ما تكون محشورة تتمدد. عرفتوا كيف؟ فعليك بتلاقيهم ما بعرف إذا باينين واضحة هون ولا لا، مفلطحين ممددين أبلاتي واضحين. كل واحدة من هودين عبارة ايه عن دكتور. سلول فوليكولار. واضح؟ وي. هلا ليش كمان دكتور مرة ليش هيك السبب أبلاتي؟ لأنه لو لأنه كانوا قراب على بعضهم كانوا حيحشروا حالهم، حيبطلوا أبلاتي، حيبطلوا عم يتمددوا، بصيروا طالعين طلوع. بس بما إنه ما في عدد كبير من السلول فوليكولار بيكونوا أبلاتي. هيدا التيب من الفوليكول بنسميه فوليكول بريمورديال. الفوليكول بريمورديال حتحول لفوليكول بريمير. بس نحكي على فوليكول بريمير عم نحكي على هيدا التيب من الفوليكول يلي عبارة عن سيلول يلي هي الأوفوسيت 1 بلوكي 1 بروفاز 1 دايما بعد أوفوسيت 1 بلوكي 1 بروفاز 1